واخيرا رح تتزوجي؟ قعدي قدامي انصفي لحتى اعرف اعطيك النصائح اللي لازم تتبعيها لحتى تتحولي الى بني ادمه قبل الزواج. ما صدقت على الله اجى واحد طبس فيكي وبده يتزوجك، الله يتمم لك على خير قبل ما يغير رايه. ماما معلش حاج over، حاج يعني كلها على بعضها شقفة زواج، حاج اوفري. سدي بوزك وخرسي، قال كلها على بعضها شقفة زواج، لانه انت كل يوم الطابور واقف قدام باب بيتك عم يستناكي لحتى تقلي لهم oui monsieur. قال كلها على بعضها زواج. عم اسمعك. معناها اول شغله لازم نعمل لك اياها، اول شي كبشك هاد بدنا نعمل له شي يفرفشه، فهماني؟ صبغه وحلاقه شاطره للمجنونه اللي قدامي، كم وصلة شعر وعلاج للتقصف ودواء للصيبان، بركي كان في امل. ماما عم امزح معك يا هبله. فكرت رح تتزوجي. واخيرا اجى حدا رح يبتلى فيكي. رح اتزوج. ثاني خطوة غير شعرك وبشرتك اكيد والتخشب يلي منصابة فيه انتي، بدنا نعمل لك كورس. كورس شو؟ كورس اشياء لازم تعرفيها عن الزواج قبل ما تتزوجي يا بهيمة يا طشمة. بنتك بتعلم بلد، ما بتتعلم من حدا، بنتك بتعلم بلد، ماشي؟ يا الله عليكي يا ماما. إلهي إلهي وسيدي مولاي، بس فرحني بهاي القردة وتمم لي على خير، وهيك شوفها مصمودة على الأسكي. ومن بعد هاللحظة، من بعد هاللحظة يا رب خذها عروسا بيضاء ناصعة، ولا تفرجيني خلقتها من نوب مضبي. تفضلي ماما. بتعرفي شو يعني رح اتزوج؟ يعني رح اجيب لك حفيد هيك صغير فصعون كتكوت، اذا رح يجي مثلك بلاه، قال الباب اللي بيجيك منه ريح سده واستريح. هذا بالناقص حفيدي يطلع مثله، والله ما بتعرف عليه. وهلا بنوصل للخطوة الأهم. وشو هي بقى؟ بدك تعملي ريجيم وتنحفي 19 كيلو. نعم؟ ايه نعم يلي ترفسك إلهي وسيدي ومولاي. ايه نعم، ريجيم، وريجيم قاسي كمان. ايه يخرب بيتك من حالك، ما عاد شبعتي أكل، بعدين كلهم هالكم شهر ما عاد فيكي تصبري. لك بيقولوا البنت بتبلش تاكل من سن الصفر لحتى سن ال20، بعدين بيجي هالكم شهر بتنحف فيهم مشان تتزوج، بس ما تدخل على بيت جوزها ببلش الحبل والوحام وسف واكل وحام وضحل وحلو ولفان لحد الممات. ايه يخرب بيتك من حالك، ما عاد تتحملي هالكم شهر. ريجيم، بلا فيني اصبر، فيني اعمل ريجيم. ايه ها هيك بدي اياكي. لك وين ركضتي؟ ما عاد بدي اتزوج، خلص لغيت الموضوع، ما عاد بدي اتزوج. يلعن اختك اطلع. رجعي له يا، ما عاد بدي اتزوج. لك مجنونة، تعي تعي بلا هبل، نحط لك مشدات. 10 مشدات لشفط طبقات وأفواج اللحم اللي عند بنتي. نقطة. لقيته مبروك.